السلام عليكم. معكم عبد الله أيد الشيخ. كنرحب بكم وبجميع الزوار من داخل الوطن وخارج الوطن وكذلك الأجانب، وكان نخليهم يكتشفوا مع لي دو شاف ديالنا اللي هو عزيز والسعيد. هادو التلاميذ كانوا ديال لي فخير بورسيل، وخلاو فيهم واحد الميزه اللي هو اكتشاف الاطباق الجديده، وكي اشاك فوا كيجيبوا لي الجديد في المحل. لهذا خليتهم باش نخليهم يقدموا لكم اطباق جيده. السلام عليكم، معكم الشيف عزيز. النهار ديالنا كندوز كي لي زوطخ ريستورون. تنجيو في الصباح كنجتمعوا مع لا بريغاد، تنجتمع مع الشيف سعيد والديريكتور. لا تكون شي حاجه زايده تمشي لكم الكوتي ايفيمونسيال، ما عندنا لي زيفينمون هنا بزاف، ولا يكون شي مارياج ولا شي انيفرسير، ولا تنجيو مع العشرة تنديروا لا ريسبسيون ديال لا مارشانديز، وكل تنعطيو لي طاج ديالو. اللي بغات توجد تتوجد، اللي باقي خاصنا خصها تجي تجي. تنشوفو خص كلشي يكون اجور. السلام عليكم. اول طبق اختارينا اليوم نقدموه لكم بالفي دوبيرجين. هي عباره عن لي زوبيرجين مع 3 فروماج اللي كتكون من طوماط كونكاسي، لي زوليف نوار، لي زوليف فيرت، بينيون دو بان، لي 3 فروماج موتزاريلا، بارميزون، روكفور، لي زوبيرجين، لي فوي دو بازيليك، فروماج موتزاريلا، لاي، سيل بوافر، لا صوص بيستو. تنعرفوا فيها بازيليك ولد اوليف ولد اوليف. على بركه الله. بسم الله. نخليو الشيف سعيد يدير المونتاج. بسم الله. غنبداو بليزوبرجين هما الاولين. هكا من بعد غنتبعوهم لي كونكاسي الطوماط كما قدم لكم الشيف عزيز، اللي هما عباره عن طوماط في البوال مع لي فيغ دو بازيليك، صوص بيستو، سيل بوافر. تجي بحال التكتوكه اللي معروفه عندنا في المغرب. نتبعوها بفرماج موتزاريلا، نقطعهم دي غونديل فين. من الاحسن نديرهم دي باطوني باش يجيونا في المساك. تبعوه واحد شويه فرماج ريكوتا. ومع الصهد ما كنبغيوش شي حاجه ثقيله بالنسبه للكليون، تنديرو شي حاجه ليجي، شي حاجه خفيفه بحال هكا تجي زوينه. ديروا شويه البارميزون، شويه الكويري، فرماج بلو، نعاودو نزيدو ورقه اخرى ديال لوبرجين، بيكيوها شويه هكا، نصوصيو عليها بصوص بيستو. من الاحسن تبيكو لي زوبيرجين باش ما يطلعولناش في لا كويسون. نعاودو نزيدو شويه طوماط كونكاسي، سهله مهله متطلبش بزاف الوقت.
تقطعوش رونديلات طوماط سوريز، لا جوج ولا رونديل كيما بغيتو نتوما كيما حبيتو. نزينو بشي وريقات البازيليك، ونعاودو ندردرو شويه الفرماج اللي درنا من التحت باش يبانو لنا من الفوق. صيفطوها شويه للفران تقراتينا، ومن بعد نديوها للفران. دابا ندوزو لو دريساج ديالنا. لاصيت تنوجدوها كي بغينا، كل واحد كي تيدريسي، كل واحد كي تيديكوري. لي زوليف فيرت على حساب لي كولور كي بغينا حنا وصافي. لي بينيون دو بان، الميلفيو ديالنا فاصون بلاج روج ديالنا واجده، نتمنى تعجبكم. بصحه وراحه. وبالنسبه للطبق الثاني غادي نقدموا لكم لي بول دانيو. هي كيف تنعرفوا لي بول دانيو، راه تناكلوه كونفي، تناكلوه اون طاجين، تناكلوه على فابور، تناكلوه كي بغينا. حنا خدينا واحد لافاسون ريفيزيتي. تناخذوا لي بول دانيو تنبيكيوه بلاي، روماران، ودابا غادي ندهنو شويه زيت العود باش ما تجيناش ناشفه. حنا ملحناه وبزرناه، كنديرو لابويل ديالنا تسخن، كنسيزيوه، كنعطيوه واحد لوكوش بارسيال، واحد لاكوش خصو يتحمر مزيان شي شويه من الفوق ومن التحت باش ما نزيدو شويه الزبده، ومن بعد نديوه للفران. لما دوزنا لي بول ديالنا في المقله، عطينا واحد لاكوش بارسيال. لا دوغور خصو يكون لا دوغور كولوراسيون. غناخدوه نحيدوه من المقله، غنصيفطوه للفران pour terminer la cuisson à 180 degrés, en 2 ساعة ونص. En attendant la cuisson ديال لي بول دانيو، خدينا مع ان فلون كاروت. فلون كاروت فيه لا بيغي د كاروت، فيه فلور دورانجي، فيه جون دوف، فيه لو سيل، فيه لو بوافر. على بركة الله نبداو نخلطو. زيد صح زين بوافر فلور اورانجي وزدنا 2 كويير ديال لا كريم فريش. نبقاو ميلونجي باش كاع لي زانكوربوراسيون تكون في محلها. نعمرو لو فلون ديالنا في السيليكون، ورافقنا لي بول دانيو، رافقناها حتى هي بلي زومونيير كي تنقولوا لهم الكميمسات، لي زومونيير د خوي الساك. لي فخوي سيك كنحتاجو لي برينو، لي زابريكو، لي ريزان سيك، كنديرو منهم كومبوتي. الكومبوتي راه باين، كنديرو لو بور، سكر، كانيل، وكنخليهم يطبوشاو مع لا ريديكسيون ديال الماء، مع تينشفو مع تيوليو في هذا الشكل هذا. وكنفينيوهم بكراند سيزام. على بركة الله نبداو نجمعو لي زومونيير ديالنا. هنا ما قطعنا الورق على 3 ولا على 4.
نديرو الفرص الاولى هكا شنو هكا. اسهل طريقه في الجميع يديرها بنادم انسان. نعاودو نزيدو الثانيه باش يشوفوا الناس. من الأحسن ناخدو الورقة فريش. الثانيه تما يمشيو للفران هاد 5 دقائق. ديما 180. 5 دقائق تقريبا. وهاني النتيجة اللي كنحصلو عليها دومونيان. نحاول ناخدوهم صغار هكا تيجيونا في لاسيت. بعد ما تيطيب لي بول دانيو تناخدو لي بول تنديرو دي زيميتي كي تنقولو بحال بنديرو بستيلا ديال البولي بحال فيرميسيل بحال رقيق تنديزوسيوه. فوالا النتيجه اللي حصلنا عليها. النتيجة اللي حصلنا عليها هي هادي. حنا خدينا الطاجين دانيو فاصون ديال البريوات بلا ما يبدا كيف تنعرفوا فيه التغماس فيه. حنا خدينا بريوات ياخذوا بنادم فيه كلشي، فيه لي برينو، فيه الكراند سيزام، فيه لو ميال. تنديرو لو ميال ديالنا، نديرو لي برينو، نديرو كراند سيزام، شويه لينوا اكرازي، على بركه الله نجمعو لي ليم ديالنا. Il faut bien mélanger les ingrédients. عندكم الاختيار، بتيبوه كونفي طيبوه، بتيبوه على فابور طيبوه. حنا خدينا الكتف لانه الكتف فيه اللحم رقيقه، ما يمكنناش ناخذو الجيكو ولا شي حاجه. كنديرولو بنفس الطريقه. حنا عندنا واحد الطبيه اللي هي اسيويه. ناخذ واحد طابي اسوشي معروفه. نعاودو نديرو الطور الثانيه، نعاودو نزيرو على هاد هي. حاول ديما نزيروها مزيان باش ما تخرج لناش لافارس من الداخل. ملي كنكملو كنباسيو لي جون دوف، كنسدو بالبيض بانسو ولا كويير ولا باليد، ولا حنا المغاربه معروفين غير بيدينا. ونسدو. الطاجين ديالنا موجود، طاجين فاصون بلاج روج ديال لي نيم. نقصو ليه شويه من الجناب ونصيفطو لي نيم ديالنا يطيبو في الفور. فاصون كانوليني. بعد ما تسنينا لي فلون، تسنينا لي نيم ديال الكولوراسيون، تسنينا لي زومونيير. هو بلا فيه لي زيتاب، ولكن ساعه ونص راه ممكن توجدو كلشي. غادي ندوزو للدريساج ديالنا. لو فلون تكاروط ها هو كيف تتشوفوه. وهذا الطبق ديالنا وجد اللي كان عباره عن ايبول دانيو روفيزيتي. هو ان بلا ماروكان 100% صورها. بالنسبه للديسي اللي خدينا لكم من هذا المطعم، خديت نقترح لكم بروشيت ديال الفروي
غنبداو على بركه الله. بسم الله. نقطعو هاد لوطونج ديال الباستيك. هكا. بالنسبه لي بروشيط غنديرو طرومبيون في ديت المونغ، تفاح، جوج حبات الباستيك، جوج ميلون، جوج فرومبواز، جوج حبات ديال الميتخيل. نزيدو عليهم شويه ديال جوج سيترون، عصير الليمون الحامض، عصير الليمون، جي دورانج. تنديرو عليهم لي زيست اللي ذكرنا في الاول، زيست اورانج، سيترون. وعرفتوا الفوائد ديال الزنجبيل، السكنجبير، فوائد غنيه للصحه. وانا في عصر دابا ديال التغذيه الصحيه. غادي نركبهم في لي بيك ابروشيط. غنخلي المساعد ديالي يكمل بما نكمل انا لاصيط الاخرى. تيجون غناخد الاناناس دابا راه موجود، هادي وقيتو، الثمن مناسب. يبقى عندكم الاختيار في التقطاع، تقدر تخليه بالشلفه، تحيدي على بو ديالو. لا قطعوا بشي شكل يعطي جماليه للصحن ديالنا. والمطعم ديالنا راه معروف بهذا الطبق اللي بغى يجي يتذوقوا. منذ الافتتاح ديال هذا المطعم مده سنوات هذه. نكتفي بهذا القدر من هذا النوع. ناخذ مهية معروفة بالسويهلة. شي تفاحة حمراء. كما تعرفوا الفاكهة راه غنية بجميع النعم اللي عطانا الله فيها. نزينو بشيشة ديال لي رونديل ديال السيترون معروف بالحامض. ناخدو شي ليمونه. كما تعرفوا في الاطباق المغربيه راه تيخرج ديما لورونج على كانيل. انا حبيت يخرج طبيعي مع هاد الطبيسيل.
ممكن نديرو شي طريقة لافوكا. عرفتوها غنية بفيتامين او. نديرو المونغ. يبقى الاختيار عندكم في التقطاع. كيوية، وفي الاخير غنديرو بانان. لي بروشيت اللي صايبنا من قبل غنبيكيوهم. ونضيفو الميتخيل فramboise، توت البري المعروف، توت البري، نصوصيو عليهم واحد شويه لاصوص فريز الجماليه. ختامها ورق اللوز في الفرن، وهاد الديسير ديالنا واجد بالصحة والراحة. الطبق اللي قدمنا لكم اليوم هي عبارة عن ميلفي دوبرجين، كروسيون دانيون اللي هي طاجين دانيون غوفيزيتي، والطبق اللي طبق لكم الشيف سعيد هو بغوشي تفروي وسيغو جانجومبر مرفوق بهذا الكوربي تفروي اللي هو مع هذا الصاج اللي تشاب بنادم ياكلو. الطبق اللي قدمت لكم انا والشيف عزيز ينالوا الاعجاب ديالكم، ومرحبا بالمغاربه كاملين داخل الوطن وخارج ارض الوطن. اقتراحاتكم مشاهدينا أو آرائكم أو كذلك وصفاتكم أو لحتى لا بغيتوا تشاركوا في البرنامج راسلونا على العنوان للمطبخ نجوم @2m.ma. الأسبوع المقبل مشاهدينا نتعرفوا على شيف جديد في مطبخ جديد ومدينة جديدة.